النهاردة هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن حلول للمشاكل بتاعتها. معاكم عمرو يوسف ودي قناتي على اليوتيوب رحلة في الواقع. يلا بينا نشوف الراوي أنا خليته يحكيها ازاي، وما تنساش تعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نشوف الراوي هيقول ايه. القصة دي من أجمل القصص اللي ممكن تسمعها في حياتك، عشان كده لازم تشوف القصة دي للنهاية، لأن اللي جاي ممكن يغير نظرتك لكل حاجة حواليك. تخيل إنك بتعيش في فيلم، بس المشكلة إنك مش عارف إنك ممثل فيه. كل شيء قدامك شكله طبيعي، صوت الناس، الشوارع، الأخبار، حتى اللي بتحبه. لكن لو قلتلك إن كل ده مش حقيقي، إن في عقل تاني بيزرع لك الصور، بيختار لك الأفكار، وبيخليك تصدق اللي هو عايزه مش اللي انت شايفه، كل قرار بتاخده، كل إحساس بتحسه ممكن يكون مبرمج بدقة وانت مبتسم ومفتكر إنك حر. إزاي ممكن تكون محاصر وسط حرية؟ إزاي دماغك يرفض الحقيقة وهو اللي المفروض يكشفها؟ في اللحظة اللي هتكمل فيها القصة دي هتكتشف إن الواقع اللي انت عايش فيه ممكن يكون أكتر شيء مزيف في حياتك. في مدينة لامعة الألوان متقنة النظام، كانت العيون مفتوحة لكن العقول نائمة. كل شيء يتحرك بدقة مدهشة، كل تفصيلة محسوبة بدقة هندسية، الضوء، الموسيقى، حتى نبرة الضحك في وجوه المارة. وسط الزحام كان نادر يسير كأنه آلة بشرية، يكرر روتيناً لم يصممه هو. ملامحه هادية، نظرته مطفأة، خطواته لا تحمل وجهة، فقط تسير حيث يجب أن تسير. لم يكن يشعر بشيء غريب، لأن الغرابة ذاتها اختفت منذ زمن. العالم أصبح متناسقاً بشكل مخيف، خالي من الفوضى، بلا صدفة، بلا خطأ. ولكن في أعماقه كان هناك صوت خافت يشبه همساً قديماً يقول: في حاجة غلط هنا. في صباح رمادي أثناء توجهه لعمله تعثر في ورقة صغيرة سقطت من جيب أحد المرة. انحنى، التقطها دون اهتمام، لكن الكلمات المكتوبة بخط يدوي غير مألوف جعلته يتوقف. افتح عينيك، اللي بتشوفه مش اللي بيحصل فعلا. توقف للحظة، قلبه خفق بسرعة، رفع رأسه، نظر حواليه، كل شيء طبيعي كما هو دائما. لكن فجأة شعر بشيء يتبدل. وجوه الناس تجمدت للحظات ثم عادت للحركة، كأن الزمن تعطل لثانية واحدة ثم استأنف تشغيله. ظنها هلوسة من الإرهاق، لكن عقله بدأ يسأل أسئلة لم يجرؤ على طرحها من قبل. في المكتب كان الجميع يبتسمون بنفس الطريقة، الأصوات متشابهة، الإيماءات متطابقة، حتى المزاح مقرر بنفس التوقيت. جلس أمام شاشة مضيئة ظهرت عليها عبارة واحدة فقط: نادر، استمر، لا تفكر. تراجع في كرسيه مذهولاً، نظر خلفه، لم يلاحظ أحد ما رأى. أغمض عينيه يحاول استيعاب الموقف، لكن الصوت اللي كان داخله صار واضح أكتر، كأنه شخص يتحدث إليه مباشرة من مكان لا يرى. أنت مش حر، كل لحظة بتعيشها مصممة. لم يصدق، حاول تجاهله، لكن في طريق عودته للمنزل لاحظ أن السماء لا تتغير، نفس الغيوم، نفس لون الغروب، نفس أصوات السيارات بنفس الترتيب، كأن المشهد يعاد كل يوم بنفس اللقطة. دخل بيته، أغلق الباب، جلس على الأرض يلهث من القلق. فجأة انطفأت الأضواء، ثم ظهرت شاشة أمامه في الهواء تظهر وجها غريبا لرجل ضخم يرتدي بدلة حمراء داكنة، عيناه بلا ملامح. قال بصوت بارد: التساؤل خطر، النظام لا يقبل الفضول. حاول الكلام لكن صوته لم يخرج، كل ما شعر به هو خوف غير مفهوم، كأن أحدا يراقبه من داخله. انت اخترت تعرف، وده معناه انك مش هتقدر ترجع تاني. اختفى الوجه وتحولت الغرفة الى فضاء ابيض خالي من الجدران. وقف نادر مذهولا، كل شيء حوله بلا معنى. ظهر امامه جهاز صغير يشبه القناع ينبض بضوء ازرق. سمع الصوت من جديد: الحقيقة مؤلمة، بس الجهل مريح. عايز ترجع لحلمك ولا تكمل طريقك؟
مد يده ببطء، لمس الجهاز فانفجر الضوء حوله. غمر شعور غريب بين الخوف والنشوة. رأى مشاهد متلاحقة، أطفال يضحكون داخل صناديق زجاجية، مدن تبنى على ذكريات مزيفة، وجوه تبتسم رغم انكسارها، عقول تبرمج مثل أجهزة. ثم فجأة سكون تام. وجد نفسه واقفاً في شارع آخر مختلف تماماً. السماء حقيقية، الهواء له طعم، الناس يتحدثون بعفوية، الأصوات غير متشابهة. شعر بدموعه تسيل لأول مرة دون سبب. همس لنفسه كده شكل الحقيقة. لكن خلفه وقف نفس الرجل ذو البدلة الحمراء يبتسم بثقة. مبروك، خرجت من الوهم الأول، بس لسه جواك أوهام تانية. استدار نادر بخوف، فاختفى الرجل وظهرت أمامه المرأة التي لم يرها من قبل. ملامحها هادية لكن نظرتها نافذة. قالت بصوت عميق: كل وعي جديد هو باب، بس مش دايما الباب اللي بعده مفتوح. صار معها في طرق ضبابية تتبدل ملامحها كل لحظة. الجدران تتحول إلى شاشات، الأصوات تتغير، الأرض تتحرك تحت أقدامهم. سألها: هو ده العالم الحقيقي؟ ابتسمت وقالت: مفيش عالم حقيقي واحد، في وعي بيختار يشوف الحقيقة أو يفضل غافل عنها. مع كل خطوة كان يشعر إن ذاكرته تتشقق، صور طفولته بدأت تتلاشى، وجوه أحبائه تختفي، كأن النظام يمحو ماضيه ليستعيد السيطرة عليه. حاول التمسك بأي شيء، لكن وجد نفسه أمام مرآة ضخمة. في انعكاسها رأى آلاف النسخ منه تتحرك بشكل مختلف، كل نسخة تمثل حياة لم يعيشها. بعضهم ناجح، بعضهم محطم، بعضهم شرير، وبعضهم لم يولد أصلاً. سمع صوت المرأة يقول: كل نسخة كانت ممكن تبقى أنت، بس اللي بتختاره بعقلك هو اللي بيخلق واقعك. اقترب من المرآة، مد يده فاخترقتها الضوء، سحبته إلى عالم جديد. هناك لا جدران، لا أسماء، فقط فراغ مليء بأصوات بشرية تبحث عن معنى. سمع صراخاً: فين الحقيقة؟ مين اللي بيصنعها؟ أجاب صوت الرجل الأحمر من بعيد: اللي يمتلك العقول هو اللي يصنعها. في تلك اللحظة فهم نادر أن معركته مش ضد عالم خارجي، بل ضد الفكرة اللي زرعوها جواه من البداية، إن الحقيقة حاجة تمنح مش حاجة تكتشف. ضحك وسط الفوضى، شعر بنور قوي ينبثق من صدره يبدد الظلام، يحرق الأكاذيب حوله. تلاشت الأصوات، اختفى الضجيج، بقي هو فقط وهدوء لم يعرفه من قبل. فتح عينيه، وجد نفسه في نفس المدينة اللي بدأ منها، لكن هذه المرة كل شيء مختلف. الألوان أكثر صدقاً، الناس يتنفسون بحرية، السماء تتغير ببطء، والوقت يمضي بطبيعته. عرف إنه لم يخرج من الوهم، بل أعاد تعريفه. همس وهو ينظر إلى السماء: يمكن الواقع مش مزيف، يمكن إحنا اللي كنا مش شايفين. مع مرور اللحظات كان صمت المدينة يخفي صخباً داخلياً لا يرى. العقول تمشي متناغمة، الخطوات مكرغة، والأرواح تبحث عن شيء مجهول داخل ظلال من طمأنينة مزيفة. وسط الهدوء الغريب انبعث ضوء خافت من السماء، كأنه نداء غير مسموع. رفع نادر رأسه، تأمل الوميض المتقطع، أحس باهتزاز الأرض تحت قدميه. الهواء تغير والوقت انكسر فجأة. الأصوات المحيطة انطفأت، الأصابع توقفت في منتصف الحركة، العيون تجمدت كتماثيل، كل شيء صمت إلا نبضه. شعر كأنه يقف خارج الزمان. من بين السكون ظهرت المرأة نفسها بخطوات بطيئة فوق سطح زجاجي شفاف. ملامحها بدت مختلفة، عيناها تشبهان البحر عند الغروب، وصوتها خرج من كل اتجاه. قالت: كل ما تظنه نهائي هو بداية خفية. الإدراك لا يكتمل أبدا، لأنه يتغير مع كل لحظة وعي. تقدم نادر ناحيتها بخوف، لكنه لم يجد أرضا حقيقية. الأفق يلتف حوله، كأن الكون يبتلع نفسه. سألها: لو كل شيء بيتبدل، فين الثابت؟ ابتسمت وقالت: الثبات وهم، مفيش غير المراقبة. لما تقدر تشوف بدون انحياز، ساعتها فقط هتفهم المعنى. فجأة
ظهر الرجل صاحب البذلة الحمراء من ضباب خلفي كثيف يتطاير حوله شرر معدني، صوته جهوري يملأ الفراغ. أنت بتكسر النظام، ده خطر. التفتت نحوه بثقة هادئة. الخطر الحقيقي هو البقاء أعمى وسط الأمان الكاذب. اقترب نادر، نظر بينهم، رأى انعكاس وجهه على بدلة الرجل. الصورة أظهرت ملامح مختلفة تماما، عيون بلا لون، رأس بدون جلد، جسد شفاف. أدرك أنه هو نفسه كان مجرد نموذج داخل منظومة ضخمة تعيد إنتاج الوعي الجماعي باستمرار. حاول الصراخ لكن الصوت خرج كهمهمة خفيفة. مد يده نحو الضوء الأزرق فاشتعل كل شيء حوله كبرق يصنع أشكالا بشرية، ثم تحولت الأشكال إلى موجات ضوء تتحرك داخل دوائر متشابكة. سمع صدى عميق يقول: كل فكرة تصنع واقع، كل معتقد يولد عالم. بدأت المشاهد تتوالى أمامه كأنها أفلام سريعة، بشر يبتسمون داخل أقنعة رقمية، أرواح تباع كبيانات، مدن تصرخ دون صوت. المرأة مدت يدها لمسته بخفة وقالت: مش لازم تهرب من الوهم، كفاية تشوفه زي ما هو. عندها انشق الفضاء إلى بوابة مضيئة دخلها بلا وعي، فوجد نفسه داخل مساحة لا نهائية من المرايا الدائرية. كل مرآة تظهر زمن مختلف، ماض لا يتكرر، مستقبل لم يولد، وحاضر يذوب بينهما. في مركز الحلقة وقف طفل يشبهه تماما، يضحك بعفوية، ثم قال بصوت طفولي نقي: كنت بتدور علي؟ أنا الحقيقة اللي نسيتها. اقترب منه ببطء، احتضنه، فاختف الطفل داخل صدره، وتحول الجسد كله إلى طيف مضيء يغمر المكان. الأصوات توقفت، الفوضى هدئت، لم يتبقى إلا نبض خافت يشبه دقات الكون الأولى. نادر فتح عينيه، وجد نفسه على قمة جبل يطل على أفق غير مألوف، شمس بحجم غير طبيعي تملأ السماء، النسيم يحمل رائحة لم يعرفها من قبل، طيور شفافة تسبح في الهواء. وقف هناك صامتا، شعر بسلام مطلق، لم يعد يريد تفسير أي شيء، لم يعد يسأل عن الصواب أو الزيف، فقط ابتسم وعرف أنه أخيرا يرى. من بين البعيد ظهرت المرأة تمشي بخطوات بطيئة، ومعه الرجل بالبذلة الحمراء، هذه المرة بدون تهديد، فقط نظرات اعتراف متبادل. قالت بهدوء: المعركة انتهت، الإدراك بدأ. اختفى الضوء تدريجيا وذاب المشهد حتى لم يتبقى سوى السماء. وبين لحظة وأخرى سمع صوت خافت يهمس عبر الريح: كل ما تشوفه انعكاس عقلك، لو غيرت رؤيتك العالم كله يتبدل. ثم انطفأ كل شيء. الظلام لم يعد مرعبا، صار مألوفا، يشبه صمت ما قبل الولادة. في عمق السكون انبعث خيط نور دقيق، كأن الكون يكتب جملة أخيرة. نادر لم يعد يبحث عن إجابات، صار هو نفسه السؤال. كل شعور امتزج بالهوى، كل فكرة ذابت داخل اتساع لا يحد. تكونت أمامه أشكال هندسية تتحرك بتناغم عجيب، تشبه موسيقى تورال لا تسمع. من بين الأشكال ظهر وجهه، لكن هذه المرة بلا ملامح محددة، وجه واحد يمثل كل الوجوه، عقل واحد يحمل كل العقول. صوت خافت تردد في الفراغ: العقل مرآة، والمرآة لا تخلق الصور، فقط تعكسها. لما تنظف سطحها تشوف كل شيء زي ما هو. ابتسم وهو يختفي داخل النور. لم يعد هناك اسم، لم يعد هناك جسد، فقط حضور صافي هادئ واعي. العالم استعاد تنفسه، الأصوات عادت للحركة، الشوارع امتلأت بالحياة، لكن كل شيء الآن مختلف لأن العيون تغيرت. في زاوية السماء لمعة صغيرة تشبه توقيع سماوي تهمس لكل من يرفع رأسه: الواقع مش دايما اللي قدامك، أحيانا اللي جواك هو اللي بيصنعه. وهكذا انتهت الحكاية، ليس بانغلاق بل بانفتاح أبدي. وبنهاية القصة اكتب لي في التعليقات ماذا تعلمت من هذه القصة، وماذا تريد أن أصنع لك من قصص قادمة تسبب مشاكل في حياتك. ولا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب، وانتظرني في القصة القادمة إن شاء الله.